الله يبارك فيكم وبشكركم على هذه اللفتة الكريمة. طلي وبسحرك اللي خلي الناس تصلي على النبي الهاشمي. أنا بعتبر حالي محظوظ لأنه مش كل يوم الواحد تعرف على حدا زي رجل. حسين ابنكم، انتو أهله، وهذا عرسكم. حسين هو فرحة الأولى. مرحو زيران لنور كل مكان. وأخيرا صار عندي كنة، بس مش أي كنة. أميرك المحبوب، أمير نشمي المغيوب، هذا ابن هواشم، هذا أميري.